بسم الله والحمد لله واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ريت ما ننساش نذكر الله في التعليقات وكمان نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. يلا بينا نبدأ قصتنا. الأب كان قاعد زي عادته يوم الأجازة مع أولاده، وكلهم كانوا قاعدين على الغدا، كانوا مبسوطين. بعد الغدا قعدوا يشربوا الشاي، فبدأ الأب الكلام وقال: بقولك ايه يا حازم، عايزك كده تشوف جامعة خاصة تكون كويسة لأخوك، وفي نفس الوقت ما تكونش صعبة. انت عارف ان احنا بنزقه في التعليم زق، ونفسي بقى يكمل جامعته زيكم كده واطمن عليه ويتجوز. طب وليه يا بابا جامعة خاصة؟ ما انت عارف اصلا ان هو مكبر دماغه خالص من التعليم، هتصرف مصاريف جامدة على الفاضي، ويا ريته هيفلح. خليه بمجموعه ده يخش اي معهد خاص وخلاص، بدل كل المصاريف دي. ايه اللي انت بتقوله ده؟ هو ايه، انت واخواتك كلكم متعلمين تعليم عالي وعايزين هيثم هو اللي يبقى خريج معهد؟ هو ده عدل ولا ايه؟ لا، انا ما يعجبنيش حاجة زي كده، انا عايزه زيه زيكم. رندا ساعتها دخلت في الكلام وقالت: يا بابا احنا كنا بنعدي في التعليم من غير ما تدفع ولا حتى جنيه، ولا كنا بنكلفك في مصاريف الدراسة. كنا الحمد لله بنحب التعليم، وهيثم بقى ما كانش اصلا التعليم في دماغه، وانت اللي حضرتك كنت بتصر ان هو لازم يكمل المراحل الدراسية بتاعته. الام ساعتها دخلت في الكلام وقالت: لا بس احنا ما ينفعش نسيبه كده، هو هيكمل جامعته. بقول لكم ايه رايكم لما تدخلوا تجاره؟ هو برضه دماغه مفتحه ومالوش في الحفظ والكلام ده، متهيألي التجاره يعني قايمه على تشغيل الدماغ والحسابات وكده. ايه رايكم؟ وهما بيتكلموا دخل عليهم هيثم وقال: التجاره حلوه زي ما ماما بتقول كده، مش عايز ادخل اي حاجه، عايز ادخل تجاره انجليش عشان اعرف اشتغل شغلانه كويسه في بنك محترم، مش اي كلام وخلاص. هو انت هتمشي في التجارة العادية عشان تمشي في التجارة الانجليش؟ انت اصلا مكبر دماغك من التعليم، انت بتعمل كده عشان الشكليات بس مش اكتر، بس يا ريت فعلا هتفلح. شفت بقى يا بابا، كل شوية حازم يفضل يكسر في مقاديفي ازاي هو ورندا. على فكرة معظم سقوطي في الدراسة بسبب كلامكم ليا، المفروض ان انتوا اخواتي الكبار وتشجعوني مش تعملوا معايا كده. بس يا حازم ما تتكلمش في حاجة، هيرمي الحمل علينا احنا ويقول ان احنا اللي كنا بنخليه يسقط، مش في دماغه المقفلة واللي مركزة في اللعب والهزار والجري ورا البنات وبس. اللي انت عايزه يا بابا اعمله، ده مالك وانت حر فيه. ايوه، ما هو مالي وانا حر فيه. انت بقى هتعرف تشوف لنا الموضوع ده يا حازم، وهتشوف لنا كده يا جامعة تكون كويسة. انا مش مهم عندي الفلوس، اهم حاجة تكون جامعة معتمدة وتكون كويسة. خلاص، هعمل سيرش كده على الجامعات واشوف له جامعة كويسة. اهم حاجة تكونوا انتوا مجهزين الورق بتاعه، عشان انتوا كده اتأخرتوا قوي في موضوع التقديم بتاع الجامعة. ده انا بحسب حضرتك ان انت قدمت له من زمان. حازم استاذن هو ومراته وعياله علشان يمشوا، ورند قالت: خدني معاك يا حبيبي عشان خاطر محمد جوزي مش جاي النهارده، هيتأخر في الشغل، بدل ما ارجع لوحدي بالليل. ليه يا بنتي ما تخليكي قاعدة معايا وتونسيني وتباتي معايا؟ انت بقالك فترة ما بتباتيش معايا. انا مش عارفة ليه، وانا متأكدة ان محمد جوزك مش هيقولك لا ما تباتيش عند امك ولا ابوكي. لا يا ماما والله، بس انا ورايا شويه حاجات كده، هبقى اظبط يوم كده وباجي اقعد ابات معاكي، ما تزعليش مني. ورايا حاجات كتير قوي في البيت، وان شاء الله نعوضها في يوم تاني. نزلت رندا مع حازم وهم راكبين العربيه. رندا ابتدت الكلام وقالت: بعد المصاريف اللي ابوك بيصرفها على هيثم دي، يا رب ان شاء الله كده يفلح، بدل الفلوس اللي كل شويه تترمى على الارض بسبب هيثم ده. وبابا على قلبه زي العسل، ده كان بيقول لنا الدروس الخصوصيه لا، وكان يقول لكل واحد يعتمد على نفسه، انما هيثم لا، ازاي لازم يديله درس في كل المواد. بصراحه انا مستغرب بابا جدا في موضوع التعليم ده، مع ان هيثم على طول كده، احنا ما كناش ابدا بناخد دروس خصوصيه ولا الكلام ده. مش عارف الواد ده عامل له ايه، واكل بعقله حلاوه، واي حد يعلق على اي حاجه هيثم بيعملها يقول ما حدش يتدخل في اي حاجه، انا عارف بعمل ايه. اتدخلت في الكلام هند، ودي بقى كانت مرات حازم، وقالت: يا رب بس يا جماعه تيجي على فلوس التعليم بس، انا حاسه ان هيثم هيخلص على فلوس ابوكوا وهياخد اللي وراه واللي قدامه، وما تعرفوش هو بيعمل ايه ولا طريقته ومعاملته دي ازاي مع ابوكوا وامكوا، واكل بعقلهم ازاي حلاوه كده. لا يا شيخه مش للدرجه دي، يعني هو بيتدلع شويه وبياخد فلوس زياده شويه لكن في الاخر هم شويه دلع مالهمش لازمه، بس مش لدرجه انه يخلص فلوسه كلها على هيثم. بصراحه بعيده قوي يا هند الكلام ده. والله ولا بعيده ولا حاجه، انا حاسس بكده برضه. على فكره هيثم دماغه شغاله زياده عن اللزوم، وبيحب الفلوس جدا، ومش شغاله في التعليم بس، انما هي شغاله بس علشان خاطر تجيب الفلوس من غير تعب. ربنا يصلح له حاله. انا بقول لبابا النهارده واحنا قاعدين لوحدنا ان انا كنت عايزه 100,000 جنيه علشان خاطر محمد جوزي كان سالفهم ايام العمليه بتاعتي، والناس بتطالبوا بيهم. صدمت جدا لما قال لي انا ما معيش سيوله دلوقتي، بجد زعلت قوي. معقوله بابا ما معهوش سيوله؟
خلاص ان شاء الله ربنا يسهل واحنا نظبط الموضوع ده مع بعض، ما تقلقيش من اي حاجه. بصراحه محمد كويس وبيعمل اللي عليه، بس هيعمل ايه، هو رزقه كده. والله الحمد لله انا راضيه جدا باللي ربنا كاتبه لنا، والحمد لله ربنا رزقني براجل متعلم وحافظ دينه وبيعاملني بما يرضي الله، ودي اهم حاجه عندي، والرزق ده بيروح وبيجي. حازم وصل رندا ونروح بقى عند فوزي. كان بيتكلم مع ماجده وبيقول: شفتي عيالك رندا وحازم باصين قوي للفلوس اللي بصرفها على هيثم علشان خاطر تعليمه. ما اعرفش هما بيعملوا معاه كده ليه، مع ان انا ما بستخسرش فيهم اي حاجه وبجيب لهم اللي هم عايزينه. معلش يا اخويا، حبه في العندي وحبه في العندي. ما انت ليك حق ان انت تكون عايز تعلم هيثم تعليم كويس عشان يكون حاجه كويسه، وفي نفس الوقت انت ما كنتش بتعمل معاهم كده ايام تعليمهم، فهم مستغربين بس بسبب كده. كل واحد يا بنتي ودماغه كده تقيله شويه في التعليم، وانا بزقه علشان خاطر كده، مش عشان خاطر ان انا عايزه افرق ولا الكلام ده. هم ما شاء الله دماغهم مفتحه من غير اي دروس ولا اي حاجه، كانوا بيعدوا وكانوا بيجيبوا احسن النتائج. طب ما انا كنت سامعه النهارده رندا بتطلب منك 100,000 جنيه، بتقول لها ليه ان انت معكش سيوله، على الرغم ان انت معاك وما شاء الله معاك كتير كمان. ليه تكسف بنتك كده وتخليها تنزل مش مجبورة الخاطر منك؟ يا بنتي هيثم لسه في بيتنا ما اتجوزش زيهم ولا اطمنت عليه، وبعدين انا مش عارف فلوس الجامعه بتاعته دي هتاخد مني كام، ولازم يكون معايا سيوله عشان خاطر الجامعه. هو انت مش سمعتي حازم بودنك بيقول ان احنا اتاخرنا في تقديم الجامعه قوي؟ ماشي يا فوزي، اللي انت عايزه ابقى اعمله، انا بكلمك عشان خاطر ما تبقاش جاي على عيالك وتبقى مركز مع عيل واحد، وربنا يصلح حالنا جميعا يا رب. فعلا تاني يوم حازم ابتدى انه يدور على احسن الجامعات زي ما ابوه قاله، وجايب جامعه كويسه جدا بس كانت غاليه شويه. اتصل على باباه وقال له على اسعارها وكل التفاصيل. فوزي قال: ما دام هي كويسه واخوك هيعدي فيها على طول يبقى خلاص نتوكل على الله ونقدم له فيها. عايزك بقى اليومين اللي جايين تبقى فاضي عشان تروح انت تقدم له وتظبط له الدنيا. يعني يا بابا انت عارف ان انا لو اجزت يومين ورا بعض هيتخصم مني من مرتبي، وانا بصراحه مش حامل ان انا يتخصم مني حاجه. هو خليه كده يبقى راجل ويعتمد على نفسه ويروح يقدم اوراقه ويخلص كل حاجه. وانا ليه يا ابني كل لما اطلب منك حاجه تفضل تضايقني كده؟ انا بقول لك عايزك انت اللي تروح تقدم لاخوك، اخوك برضه لسه صغير ومش هيعرف يتصرف زي ما انت هتتصرف. يا سيدي اليومين دول انا هبعوضك بيهم واديك حقهم. لا حول ولا قوه الا بالله. خلاص يا بابا ماشي، ان شاء الله هاخد اجازه يومين كده من الشغل، ولازم تكونوا مجهزين الاوراق والحاجه من اول بكره عشان اخلص على طول، لانكم فعلا متاخرين جدا على التقديم. قفل فوزي مع حازم وحكى لماجدة على كل التفاصيل، وزي العادة كانت رندا بتكلم مامتها في التليفون، وماجدة كانت بتحكي لها عن تفاصيل يومها وبتقول: صح، مش الحمد لله حازم جاب جامعة كويسة قوي لاخوكي هيثم؟ بس يا بنتي يا رندا غالية قوي، ده بيقول 100,000 جنيه في السنة، ويدفع 50 أول ما يقدم بكرة و50 الترم التاني. وقلت بقى لابوكي إن دي غالية، بس قال لي لا مالكيش دعوة، وبيقول إن هي حلوة وممتازة. أيوة يا ماما، ما هو بابا معاه الفلوس، لكن انا لما طلبت منه ما رضيش يديني حاجه، وهو عارف ان انا محتاجاهم قد ايه. الراجل عمال يطالب محمد في الفلوس. الحركات دي بتضايقني قوي من بابا على فكره، بيفرق ما بيننا جامد. لا يا بنتي والله، بس انت عارفه ان هيثم في بيتنا ولسه مخلصش تعليمه، هو اطمن عليكم كل واحد في بيته، فهو خايف يصرف الفلوس اللي معاه وما يعرفش يقدم لهيثم. معلش ما تزعليش من ابوكي. ماشي يا ماما، بعد اذنك انا هقفل عشان العيال عمالين يعيطوا، ولسه هقوم افطرهم وكده، هبقى اكلمك تاني، يلا سلام. ماجدة قفلت وكانت متضايقة جدا ان هي قالت لباباها على المبلغ ده، وما فكرش حتى انه يديها ولو حتى جزء منه تسلك نفسها بيه. فساعتها ماجدة قالت: يا دي الخيبة، يا ريتك يا بنتي يا ماجدة ولا قلتي ولا عدتي، يعني عليك يا بنتي، اهي زعلت وصعب عليها من ابوها، بس اعمل ايه؟ فوزي اللي محجر دماغه، انا متضايقة قوي علشانها. دخل فوزي عليها وهي بتكلم نفسها: مالك يا وليه بتكلمي نفسك ولا ايه؟ خلاص القعدة الواحدة جننتك؟ ايه خلصت الغدا ولا لسه؟ عشان ابنك زمانه جاي هو واصحابه يتغدوا هنا. يا فوزي خلصت، وبعدين انا ولا كنت بكلم نفسي ولا حاجه، كنت بكلم البت رندا. اقول عليك ايه؟ انت اللي ضايقتها كده، والبت حازه في نفسيتها قوي، وحازه في نفسها اكتر لما عرفت تمن الكليه اللي انت المفروض تدفعها لهيثم. بصراحه من حقها، وهي عارفه انك معاك. هي البت دي عبيطه ولا بتبص لاخوها في الجامعه بتاعته؟ وبعدين هي في عصمه راجل، وبعدين انا بعمل معاها كل شهر وبظبط لها الدنيا، هي عايزه ايه تاني؟ المفروض تحمد ربنا، ما فيش اب بيعمل كده مع عياله، كل شهر قد زياره قدها وفلوس كمان بتاخدها. في ايه؟ هو انت علشان كل شهر بتجيب لها كام حاجه في التلاجة هتعايرها بيهم ولا ايه؟ خليك كده تعرف تنقي كلامك يا فوزي، اوعى تقول الكلام ده قدام البنت، انت عارف ان رندا حساسه جدا وممكن تشيل في قلبها. ما دام بقى حساسه يبقى ما تتكلمش في حاجات ملهاش لازمه، وبعدين هيثم في مسؤوليتي لحد لما يتجوز.
بعد ما يتجوز يا حبيبتي يبقى خلاص اعمل له زي ما بعمل لهم. مش عايز بقى كلام كتير في الموضوع ده. الواد من كتر النبر مش هيلحق يدخل الجامعه. لا حول ولا قوه الا بالله. ربنا يسترها عليه. في ايه بس؟ رندا بتتكلم عادي يعني، اكيد مش هتبص يا فوزي لاخوها. ما تفضلش كده تدخل بالكلام في حته تانية عشان ما تزعلناش منك. ونروح عند حازم وهند. وكانت هند بتتكلم وبتقول يعني باباك ما كانش معاه فلوس يدي رندا وفجأة كده بقى معاه فلوس علشان يقدم للمحروس في الجامعة؟ والله انا بستغرب من افعال باباك جدا. والله انت كمان مش لوحدك، انا كمان مستغرب قوي. كان عنده استعداد ان يدخله اي حاجة، مش لازم يعني الجامعة الغالية دي. بس ازاي استاذ هيثم ما ياخدش احسن حاجة واغلى حاجة؟ لما الواحد بيتكلم بيقول له انتوا غيرانين منه وبتبصوا له في كل حاجة. انتوا غيرانين منه على ايه؟ هو يعني حلو قوي؟ ده انتوا ما شاء الله اخلاق وادب، وانت الحمد لله في وظيفه كويسه، واختك ربنا كرمها بواحد كويس. ظروفه على قده بس ما شاء الله اخلاق وادب ما فيش بعد كده. هتغير بقى من الفاشل ده؟ هو بقى مش شايف ان هو فاشل، هو شايفه على طول مظلوم وعلى طول ما فيش فرحه عنده بتكمل. هو بابا شايف كده ومش شايف ان هو مقصر معانا. قصر الوحيد معاه هو هيثم، حتى مقصر مع نفسه. الحمد لله ان احنا مش محتاجين حد، وانا هفضل جنب رندا، هفضل سندها مادام هو مش حابب يكون سند ليها. وانت بقى يا استاذ حازم بتسمع كلام باباك كده في كل حاجه وهيخليك تاخد اجازه ويتخصم منك؟ ما احنا اولى بالفلوس دي، ما تخليه هو يتحرك كده شويه ويروح يقدم الحاجات بتاعته. خلاص بقى، انا اديت لبابا الكلمه، وبعدين انا ما بحبش ازعله ولا اضايقه. هو مهما كان برضه ابويا، اللي شفت منه حاجات كتيره برضه حلوه، حتى لو بتضايق منه بس برضه ما ينفعش ان انا ازعله. والله يا ابني انا على قد ما انا متضايقه من باباك بس فرحانه جدا من معاملتك معاه، عشان هبقى متاكده ان ولادنا هيكونوا طوع لينا. بس احنا اكيد مش هنعمل اللي باباك بيعمله معانا ده. خلاص بقى يا هند قفلي على الموضوع ده، عشان كل لما بتكلم فيه والله بتضايق. حتى رندا النهارده بتتكلم ومنهاره من العياط لما عرفت التفاصيل من ماما، مع اني والله ما كنتش عايزه اعرفها اي حاجه. انا هنزل بس كده اعدي عليها واقعد معاها شويه. والله العظيم عندها حق ان هي تتقهر وتزعل كمان. يلا وانا كمان هنزل معاك نروح نقضي معاها اليوم. انا كده كده مجهزه غدا وكل حاجه معانا، هناخد الغدا ونروح نتغدى سوا. وانت جهزت الفلوس اللي هي كانت محتاجاها؟ اه يا حبيبتي الحمد لله، كان ناقص بس عليهم 10,000 جنيه اخدتهم من واحد صاحبي وقلت له عقبال الشهر الجاي هبقى احطهم من مرتبي، مفيش اي مشكله. يلا قومي اجهزي انت والولاد نروح نفاجئها كده ونقعد ونفرح سوا مع بعض. حازم خد ولاده ومراته وراحوا على رندا، واتفاجئوا ان ماجده قاعده عند رندا. وماجده ابتدت الكلام وقالت نفسي بقى تعملوا الحركه دي عندي، على طول كده تتجمعوا مع بعض وعلى طول دايما مع بعض، وانا اقول لكم تيجوا عندنا البيت تقولوا لا مش فاضيين ومش عارفه ايه. ببقى نفسي نقعد مع بعض القعده الحلوه دي، انتوا ولادي ونفسي افرح بقعدتكم حواليا. ازيك يا ست الكل؟ والله ده انتي منوره. انتي عارفه بقى ان كل لما بنبقى قاعدين بابا ما بيعجبوش كلامنا، عشان كده بنقتصر كتير من هناك. وبصراحه لما بنروح بنتضايق جدا من معامله بابا معانا، والحمد لله هو على طول بيحسسنا ان احنا كل كلامنا غلط، بس احنا بقى ايه بنريح دماغنا. لا والله ابوكوا طيب وبيحبكوا جدا، بس هو بيبقى مش عارف يعبر لكم ازاي، بس مش اكتر من كده. انا جيت النهارده عشان حسيت من رندا ان هي متضايقه جدا، قلت اجي اقعد معاها شويه. بصراحه يا ماما هي من حقها ان هي تزعل، احنا عارفين ان انت زيك زينا بالظبط ومش عاجبك الحال، بس بتسكتي عشان ما يحصلش مشاكل. حازم النهارده قال لي تعالي روح لرندا، اكيد متضايقه قوي علشان نشوفها. بس برضه ما ينفعش يا هند تقول ان هي من حقها، المفروض ما تضايقهاش اكتر من ابوها. ده ابوها مهما كان برضه، وبعدين ابوهم بيحبهم كلهم عشان تبقوا عارفين. وانا برضه لما حسيت ان هي اتضايقت قلت اجي اقعد معاها شويه عشان ما تكونش زعلانه، بس بصراحه ما كنتش متخيله ان انتوا تكونوا هنا كمان. بصراحه ماما هند على طول معايا في كل حاجه، وعلى طول بنروح وبنيجي لبعض، وهي بتتكلم كده عشان متضايقه علشاني، مش عشان خاطر يضايقوني من بابا ولا حاجه. فعلا يا ماما هند واخده رندا زي اختها بالظبط، وبتبقى متضايقه على ضايقتها مش اكتر من كده. ويا ستي ادي الفلوس اللي انت كنت طالباها، خلي محمد يديهم لصاحبه وما تشيليش هم اي حاجه طول ما انا جنبك. ربنا يخليك ليه يا رب وما يحرمنيش منك ابدا يا حازم. والله مش عارفه اقول لك ايه على اللي انت دايما بتعمله معايا ده، على طول واقف جنبي واقف في ظهري. ربنا يخليك ليا ويخليك لعيالك يا رب. ماجدة كانت بتبص لهم وهي كانت فرحانه بيهم، بس في نفس الوقت كانت متضايقه علشانهم، ومتضايقه من فوزي ان هو كان قادر انه يدي رندا الفلوس بتاعتها وما يكسفهاش ويرجعها كده مكسوره الخاطر. بس هي ما كانتش في ايديها اي حاجه، لان فعلا ما كانش بيسمع كلام اي حد خالص. قعدوا قعدتهم مع بعض وخدوا قعدتهم، وخد حازم ماجدة وصلها لحد البيت، ومحمد رجع البيت. ورندا فتحت الكلام وقالت اتفضل يا حبيبي الفلوس اهي،
اديها لصاحبك وقول له كتر الف خيرك ان انت استنيت علينا كل ده. الحمد لله حازم اخويا جابهم لي النهارده. برضه اتصرفتي ورحتي قلت لحازم، وتلاقيكي قلت لباباكي وانا قلت لك ما تروحيش تقولي لحد على حاجه وانا هتصرف فيهم من اي حد. بصراحه كتر خير حازم واقف معانا في مواقف كتيره قوي، كل شويه عماله تقلي عليه كده. والله انا ما قلتش لحازم ولا اي حاجه، بس انا بصراحه قلت لبابا وبابا قال لي ما فيش سيوله، فلما حازم عرف ظبط لي الدنيا وجاب لي الفلوس على طول. ما انت عارف ان حازم لما بيبقى عارف ان انا محتاجه اي حاجه ما بيهداش غير لما يجيبها. بصراحه ربنا يخليكم لبعض، انتوا كويسين جدا مع بعض. مش عارف بس هيثم هو اللي غريب عن طبعكم خالص، تحسي كده انه مش اخوكي وهو بعيد عنكم. ربنا يهديه ويصلح حاله وحالنا جميعا يا رب يا محمد. والله انا كنت مقهوره وزعلانه من تصرف بابا ده، عشان كنت متاكده ان هو معاه فلوس ومرضاش يديني. بس النهارده حازم جه وطبطب على قلبي لما جالي، مش علشان خاطر الفلوس بس علشان خاطر جبر الخاطر اللي هو على طول بيعمله معايا. وكمان ماما لما حست ان انا متضايقه راحت جايه عشان تقعد معايا. ربنا يخليكم لبعض، وانتوا مالكوش غير بعض، وانتي ما تتضايقيش من ابوكي، كل واحد وتفكيره. هو ممكن يكون شايف ان انتي مسؤوله من راجل والمفروض ان هو ما يشيلش عنك، كل واحد وتفكيره. اهم حاجه برضو ما تزعليش من باباكي، برضو انتي كده هتتحاسبي عليه. والله ولا زعل ولا حاجه، ما بقتش بحط في دماغي. يعني هو برضو طلع ولا نزل ابويا، وبرضو هو في حاجات كتيره كويسه عملها معانا. ربنا يصلح حالنا جميعا. كان محمد زوج صالح جدا لرندا، وكان على طول بيشجعها ان تكون مع باباها مطيعه وكويسه مهما كانت زعلانه منه او اي حاجه، وما تشيلش في قلبها من ناحيه ابوها خالص. عدت الايام وحازم قدم لهيثم في الجامعه، كانت جامعه كويسه جدا. طبعا هيكون اتعرف على ناس جديده وناس في مستوى تاني، بس للاسف على طول بقى بيتاخر. وفي يوم وهو جاي متاخر من بره فوزي وقفه وقال له: ايه يا ابني، وانت مفيش حد همك ولا ايه؟ مش المفروض يبقى فيه مواعيد؟ ما ينفعش اللي انت بتعمله ده يا هيثم، كذا مرة اقولك انت ما بتسمعش الكلام، كده هتخليني اخد منك موقف جامد. في ايه يا بابا؟ هكون يعني بروح فين؟ انا ببقى مع ناس اصحابي وبنذاكر مع بعض. ما تشيلش انت هم حاجة وما تخافش عليا، اكيد ما بعملش حاجة غلط، كل حاجة تحت السيطرة يا بابا. ماشي يا سيدي، ربنا يصلح حالك، انا بطمن عليك، بس برضو التأخير ده ما ينفعش وما يحصلش تاني. حازم اخوك كان اخره هنا في البيت الساعة 10، رجع لي البيت الساعة 3. انا ما عنديش الكلام ده، ولا احب ان يبقى عندي الكلام ده، بدل ما اوريك الوش التاني اللي انت عمرك ما شفته يا هيثم، فاهم؟ حاضر يا بابا، مش هتأخر تاني، ما تزعلش بقى. اهم حاجة عندي ما تكونش زعلان، انت ما تعرفش انا بحبك قد ايه. تاني يوم الصبح زي العادة قام من النوم وجهز نفسه وراح على جامعته. كان قاعد في كافيتيريا الجامعة مع ناس اصحابه. ابتدى الكلام تامر وقال: بقولك ايه رأيك لما نخرج النهاردة نروح حفلة عيد ميلاد فادي صاحبنا؟ بيقول الحفلة هتبقى فيها بنات واخر دلع، الدنيا هتبقى حلوة على الاخر. هي مين اللي قال هيجي معايا؟ لا بصراحة أنا بعد كده ماليش في الحفلات بتاعتكو دي، علشان بابا قال لي إن آخرك في البيت الساعة 10 بالليل، وبصراحة مش عايزه يعمل معايا مشكلة. بابا عنيد جدا وممكن يقطع عني الفلوس خالص، وأنا مش حمل كده. يخشي حلوة، وانت لسه بتخافي من بابا يا ننعين بابا؟ وبعدين هو على زماننا ده في بنت بتروح بيتها أصلا الساعة 10 عشان انت تبقى في بيتك الساعة 10؟ لا بصراحة تفكير بابا غريب جدا، وانت يا هيثم جبان قوي. يعني عادي كبر دماغك، ما بتعرفش تاكل بعقل أبوك حلاوة ولا ايه؟ لا طبعا بعرف اكل بعقله حلاوه وجدا كمان، كفايه ان انا بحب وبعرف اخد منه اللي انا عايزه. بس بابا عنده حته التاخير والاخلاق البايظه دي ما بيحبهاش ومش هيقبل بيها ابدا. عشان تبقى عارف، ده لو عرف ان انا ابتديت اشرب سجاير هتبقى ليله سودا على دماغي. دخلت طبعا في الكلام هيام وقالت: والله العظيم انت عيلتك دي عيله تشرف. ايوه، لعب وهزار وضحك، بس لازم الواحد يبقى عنده حدود في كل حاجه. مش انت يا تامر اللي مكبر دماغك خالص من الدنيا؟ ممكن كمان ما تروحش بيتك لمدة يومين ومحدش يسأل عنك. طب اعمل ايه؟ بابا مسافر وماما مكبرة دماغها من الحياة خالص، ومش لاقي حد يقولي تعالى بدري ولا ما تتأخرش. بس انا عن نفسي مبسوط قوي بالحياة دي، حياة من غير قيود. هيام وهيثم ابتدوا ان هما يقربوا من بعض كتير، وكانت هيام ما عندهاش قيود في البيت، وكان هيثم كده كده ما ينفعش يتأخر بره البيت كتير، وهيثم اتعلق جدا بهيام. عدوا الحدود مع بعض زيادة عن اللزوم. وفي يوم هم قاعدين في الكافيتيريا كانت هيام منهارة من العياط: على فكرة أنا خايفة جدا من العلاقة بتاعتنا دي، إحنا لازم نتجوز بأي طريقة، أنا مش هفضل مستحملة لحد لما نخلص ال3 سنين بتوع الجامعة عشان نتجوز يا هيثم. إزاي يعني عاملها دي يا هيام؟ ما أنت عارفة إن أنا أول سنة في الجامعة وأنت كمان زي بالظبط، إزاي بقى نعتمد على نفسنا ونتجوز؟ الموضوع طبعا هيبقى صعب جدا. أنت مش عارفة حاجة زي كده؟ إزاي يعني هيكون صعب؟ لا أنا ما ينفعش عندي الكلام ده، إحنا لازم نتجوز، وبعدين باباك مقتدر ويقدر إن هو يجوزك،
وانا يا سيدي راضيه حتى لو هتجوز في بيت مامتك مؤقتا لحد لما تقف على رجليك. يا هيثم هو انت مش بتحبني ولا ايه؟ قولي بقى الصراحه وانا هكون متفهمه كل حاجه. والله بحبك جدا واتعلقت بيكي قوي، وانت شايفه ان كل وقتي كله معاكي، وحتى اصحابي ما بقيتش اتعامل معاهم خالص. كل حاجه احنا مع بعض فيها، بس في نفس الوقت بابا هيبقى رافض جوازي دلوقتي خالص. على الاقل قوي لازم اتخرج. هيام كانت قاعده مش عارفه تعمل ايه لحد لما جات لها فكره ان هي تروح على بيتهم، لان هو هيثم كان معرفها عنوان بيتهم. يعني جات له كام مره كده واهله مش موجودين. راحت طبعا على طول واتجرأت وخبطت على الباب، فماجده فتحت لها وهيام قالت: السلام عليكم، ازيك يا طنط، حضرتك عامله ايه؟ انا زميله هيثم في الجامعه، وكنت عايزه اتكلم مع حضرتك ومع عمو فوزي. ممكن لو تسمحي لي ان انا ادخل؟ اتفضلي يا حبيبتي، اهلا وسهلا، مفيش اي مشكله. خير، هو في حاجه؟ هيثم كويس؟ اصل بصراحه هو دلوقتي مش موجود وما قالناش ان في حد هيجي النهارده. هو تمام؟ هيثم كويس جدا، بس انا عايزه اتكلم مع حضرتك ومع عمو فوزي، ويا ريت تفهموني في الكلام اللي انا هقوله دلوقتي، وتعتبروني ان انا زي بنتكم وما تظلمونيش. ماجدة كانت مستغربة من وجود هيام، ودخلت نادت على فوزي، وفوزي وماجدة قعدوا قدامها، وفوزي ابتدى الكلام وقال: خير يا بنتي، في ايه؟ ماجدة قلقتني جدا لما بتقولي ان انت عايزانا في موضوع مهم. خير ان شاء الله، ولو في اي مشكلة انا ان شاء الله اقدر احلها. قبل ما تبتدي كلامها هيام قعدت تعيط كتير، وهم ما كانوش فاهمين اي حاجة، بس ماجدة كان قلبها مقبوض جدا. فماجدة قالت: قولي يا بنتي في ايه؟ خير، طمنينا، انت كده وقعتي قلبنا. في حاجة حصلت ما بينك وما بين هيثم ولا ايه؟ النصيبة اللي انت جايه لنا بيها، عشان بجد انا قلبي وقع في رجليا. في ايه يا ماجدة؟ اهدي كده يا بنتي وقولي لنا ايه اللي حصل، احكي لنا بس عشان نفهم. قومي بقى هاتلها كده كوباية مية ولا كوباية ليمون عشان تهدى وتعرف تتكلم معانا. وبعد ما هيام شربت المية ابتدت الكلام وحكت لهم على كل حاجة. فوزي قال: لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، ايه اللي انت جايه تقوليه ده بس؟ ازاي قلبك جابك ان انت تيجي تقولي حاجة زي كده؟ لا طبعا مش هينفع في الوقت الحالي ان انتوا تتجوزوا. طب انا اعمل ايه؟ دي مش غلطتي انا لوحدي، دي غلطتي انا وهيثم ولازم تتحل. انا بجد مش عارفه اعيش حياتي ولا عارفه اتعامل مع حد من كتر الخوف من بكره. وانت ما فكرتيش في كل ده وانت بتعملي المصيبه دي؟ اذا كان انت ولا هو. بقولك ايه يا بنتي، حل الموضوع ده مش معانا، والحمد لله ان ما حصلش حمل ولا حصل اي حاجه. دي بقى مشكلتك وانت تحليها، وبعدين المفروض الواحده تحافظ على نفسها، مش تعمل اللي انت عملتيه ده. فوزي وماجدة كلموها بطريقة ناشفة جدا، وهيام معرفتش تاخد معهم حق ولا باطل، واتصلت بهيثم وحكت له على كل حاجة. طبعا ساعتها هيثم رد عليها وقال: يا بنتي انتي رحتي ليه بس؟ انا كنت عارف الرد، بس ازاي يعني يقولولك كده؟ طب ايه رأيك بقى عندم فيهم انا هتجوزك ولازم يجوزونا. بقولك ايه، اقفلي يا هيام، انا هطلع اشوف الدنيا فيها ايه وهكلمك. اول لما طلع ودخل من باب الشقة فوزي ابتدى الكلام وقال: هو انا عشان مدلعك وسايب لك الحبل على الغارب تعمل المصيبه دي اللي انت عملتها؟ لا وكمان بعت لي البنت قال ايه عايز تتجوز. بقول لك ايه، مفيش جواز من بنات في الاشكال دي. انا هجيب لك واحده بنت ناس محترمه بس لما تخلص جامعتك وتشتغل. انا بقى بحب هيام، وبقول لك اهو انت كمان لازم تجوزها لي، وعادي يعني الشقه عندنا هنا طويله عريضه، وينفع ان انا اتجوز في اوضتي، مفيش اي مشكله، ولا هي ولا اهلها هيمنعوا. ويعني بعد ال3 سنين بتوع الجامعة هبقى اشتغل بقى واشوف انا هعمل ايه. وبعدين يعني لو جوزتها لي انا هخلص ال3 سنين مش هسقط لك فيهم سنة. يا سلام، هو الموضوع سهل كده؟ ولا انا عشان كنت مسهل لك كل المواضيع؟ مفيش منه الكلام ده، فاهم ولا مش فاهم؟ ويلا روح اشرب من البحر انت وهي. ماجدة قعدت تهدي فيه وقالت: على فكرة البت دي انا كلمتها بطريقة ناشفة وكل حاجة، بس احنا برضو هنشيل ذنبها عشان ابننا هو اللي عامل المصيبة دي، ولازم نلم الموضوع يا فوزي ويتجوزوا، وهو حلها لنا ومش هنتكلف اي حاجة، وهم يتجوزوا في الشقة معانا وكأن هو قاعد في اوضته وخلاص. فعلا عندك حق يا ماجدة، هي برضو بنت ناس، حتى لو هي غلطت المفروض ما نغلطش زيها، والمفروض برضو ان احنا نلم الدنيا علشان احفادنا، وعشان ربنا يسترها على عيالنا، وعشان ما نظلمش حد واحنا نظلم زيه. وفعلا راحوا تقدموا لهيام، وابوها عرف كل حاجة، واتفقوا طبعا على ان هم يتجوزوا في خلال شهر، وفعلا يتجوزوا. وطبعا بقى اللي كان متضايق وكان مخنوق من الموضوع ده كان رندا وحازم، وكانوا مستغربين جدا من رد فعل باباهم. وهم قاعدين متجمعين مع بعض في بيت حازم، رندا ابتدت الكلام وقالت: خلاص بقى يا حازم، ما تفضلش مضايق نفسك كده على موضوع هيثم ده. فعلا بابا وماما هيعملوا ايه؟ واحده جايه تقول لهم ان ابنكم غلط معايا، طبيعي يعني ان يعملوا كده علشان فضيحه.
انا اللي مضايقني اكتر كمان من هيثم ان مفيش مره حاجه كان بيعملها وكان حاسس فيها بالذنب، وعلى طول بابا مش بيعمل معاه اي رد فعل، يتعصب شويه وخلاص على كده. ده عمل له فرح ما كانش عامله لحد فينا، وشفت الاوضه بتاعته عاملها له ازاي؟ ده حتى فتح الاوضه بتاعتي والاوضه بتاعتك على بعض على اوضته علشان يبقى له خصوصيته، ومدلعهم اخر دلع. فين بقى رد الفعل اللي المفروض كان يعمله؟ وفين الغلط اللي المفروض ان كان يحسسه ان هو غلطه؟ انا مش عارف والله بابا ده بيفكر ازاي. خلاص بقى انتوا الاتنين هتفضلوا تاكلوا في نفسكوا كده انتوا الاتنين؟ في ايه؟ كل حاجه في الاخر بتمشي بدماغ هيثم. انت يا حازم امبارح كان ضغطك عالي جدا، واحنا هنفرح بهيثم لما يحصل لك حاجه؟ هند عندها حق في الكلام اللي بتقوله، فعلا احنا اتكلمنا كتير وقعدنا كتير مع بابا، وبابا ما غيرش طريقته خالص مع هيثم، لا بالعكس كأنه بيعند معانا وبيعامل هيثم احسن من الاول، وبيزيد في دلعه اكتر واكتر. والله على رأيك يا رندا كأنه بيعاند معانا. خلاص بقى كبروا دماغكم من الموضوع ده، وما دام انتوا بتتجمعوا مع بعض وكويسين مع بعض دي اهم حاجه، ان شاء الله ربنا يصلح الحال ما بينكم. وهم قاعدين بيتكلموا ماجدة اتصلت بالتليفون على حازم وقالت له: في ايه يا ابني؟ بقالكوا 15 يوم ما بتجوش ولا انت ولا رندا. خلاص هو بقى بيت ابوكوا اتحرم عليكوا ولا ايه؟ ما بقيتوش عايزين تيجوا فيه؟ انا بجد زعلانه منكوا قوي. ما نقدرش نزعلك يا ست الكل، بس والله مشغوليات كتير، وبعدين قلنا بقى نسيب العرسان على راحتهم شويه وما نجيش احنا وعيالنا ونزعجهم. وبرضه رندا تفكيرها طبعا نفس تفكيري. ما انت ورندا ماشيين مع بعض على نفس الخط. بقولك ايه، انت واختك وانا عارفه ومتاكده ان هي عندك النهارده، عشان كده اتصلت عليكم. عايزاكوا تقولي بكره عشان كمان تتعرفوا على مرات اخوكوا. هي حاسه كده ان هي غريبه، المفروض تحسسوها ان هي منكم وتقربوا منها، مش لما نتقرب الاول من هيثم نفسه عشان نتقرب من مراته. واحنا هنضحك على بعض يا ماما؟ ده هيثم اصلا ما بيسالش علينا ولا بنشوفه، احنا اصلا مجرد الكلام معاه بنشوفه بالصدفه عندكم، ده لو شفناه. خلاص بقى هو قاعد بكره ومراته هي كمان اجازه من الجامعه وكده، وهيكونوا قاعدين. عايزاكم كلكم تتجمعوا على سفره واحده، ويا ريت ما تفتحوش في اي حاجه تضايقكم ولا تضايق ابوكم علشان ما يحصلش مشكله. لا يا ماما مفيش مشكله ولا حاجه، ان شاء الله بكره نتجمع زي ما انت حابه. قفل حازم مع مامته وقال لرندا، ورندا قالت تمام، وفعلا اتجمعوا تاني يوم عند باباهم. وماجدة كانت عامله اكل اشكال والوان، وهي اللي كانت واقفه تعمل الاكل، وهيام كانت عماله تتحايل عليها: لا يا ماما خليك انتي، انا اعمل لك كل حاجه. وكانت هيام ناعمه جدا زي هيثم بالظبط، كل حاجه كانت بتعملها كانت باتفاق مع هيثم. والمهم حضرت معاها الغدا وظبطت الدنيا، وكانت بتعامل حماها وحماتها بطريقه حلوه جدا وبطريقه ناعمه. بس كانت رندا اول لما بتيجي تجيب حاجه من المطبخ كانت تقول لها: لا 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 خليكي استريحي، انتي جايه ضيفه يوم وماشيه هنتعبك. هو برضه نفس الكلام مع هند، كانت تقوم هي تجري تجيب الحاجه وتديلهم الحاجه كانهم فعلا ضيوف، او بتحسسهم ان انتوا بقيتوا ضيوف وملكوش حق في البيت ده خالص. كانت هند ورندا متضايقين جدا، وبعد ما مشيوا ماجدة كلمت رندا وقالت: مالك يا رندا؟ كان وشك متضايق وما كنتيش بتتعاملي مع مرات اخوكي حلو، في ايه يا بنتي؟ هو انت هتعامليها من اولها كده وحش؟ احنا عايزين الدنيا تبقى هاديه، انت بتعاملي هند احسن معامله، ولا عشان هي مرات هيثم بقى؟ لا يا ماما مش عشان هي مرات هيثم ولا حاجه، ولا عشان خاطر الكلام اللي انت بتقوليه ده، علشان هي كانت بتعاملنا ان احنا ضيوف، يعني كل شويه كده تحسسنا من غير طريقه مباشره ان انتوا ضيوف وما ينفعش تتحركوا ولا تروحوا وتيجوا براحتكم في قلب الشقه. هو ايه؟ هو انت ما كنتيش ملاحظه ده ولا ايه؟ لا بقى كده، ده انتوا كده بتتلككوا لها. هيثم دلوقتي بقت مراته. انا بصراحه مش شايفه ان هي بتعاملكوا وحش ولا حاجه، هي عايزه تثبت لكم ان هي كويسه وان هي عايزه تريحكم مش اكتر من كده. بس ما دام انت شايفه كده براحتك يا رندا. كانت هيام على كده بقى على طول مع ماجدة، حلوه قوي بطريقه ناعمه قوي، وانت يا ماما وانت يا حبيبتي وانت قلبي، وبرضه مع حماها كده، وهيثم كان مع فوزي كده، وكانت الدنيا ماشيه جميله جدا، لدرجه ان رندا وهند وحازم ما بقوش يجوا البيت عند باباهم غير كل 3-4 شهور مره. وإن كمان جم، ده غير كمان إن فوزي وماجدة لما بقوا يفتكروا إن هما يعزموهم. المهم إن كانت صلة حازم برندا قوية جدا، كانوا على طول بيتجمعوا عند بعض وعلى طول ما كانوش بيسيبوا بعض أبدا، لحد ما مر 3 سنين. خلص هيثم وهيام الجامعة بتاعتهم، وفي يوم وهم قاعدين على العشاء هيثم ابتدى الكلام وقال: انت شايف يا بابا ان انا عمال ادور على شغل كتير ومش لاقي، كنت عايز استلف منك كده مبلغ، انا عارف ان هو كبير شويه، بس اول الدنيا ما تمشي معايا انا هردهولك تاني. بس بصراحه انا عايز انقل انا وهيام في شقه تكون بتاعتها، عشان حتى اخواتي يعرفوا يجوا براحتهم. هو اصلا اخواتك يا ابني بيجوا، انتوا عايزين تسيبونا وتمشوا؟ ما احنا قاعدين متونسين بيكوا، بس برضه هي من حقها ان هي تقعد في بيت لوحدها. ايه يا فوزي هتعمل ايه؟ بص يا هيثم يا ابني، انا معايا 3 مليون جنيه
هتعرف ان انت تفتح مشروع كويس، وفي نفس الوقت هجيب لك شقة صغيرة. بس يا هيثم ده مش حقك لوحدك، ده كمان حق اخواتك، يعني دول هيبقوا سلف. اول ما تبتدي ان انت تكسب من المشروع لازم تردهم لي. فاهم ولا مش فاهم؟ طبعا يا بابا فاهم، ما تقلقش من اي حاجة. انت بس ادهم لي اعرف افتح الشركة اللي انا عايزها بتاعة المقاولات، وانا معايا واحد صاحبي كويس جدا، انا هدير الحسابات وهو هيشغل الشركة، وهنعرف ان احنا نمشي الدنيا، وهرد لك الفلوس دي كمان بالمكسب بتاعها. هو هيخش بنص الشركة وانا هدخل بالنص التاني. خلاص اذا كان كده ماشي، مفيش اي مشكلة. انت قلت سلف لان ده حق اخواتك، انا باكد عليك اهو بدل مرة مليون. فعلا فوزي ادى الفلوس بكل سهولة جدا لهيثم، وكانوا هيام وهيثم فرحانين جدا. هيثم بقى جاب شقة كويسة قوي لهيام ب1,000,000 جنيه وكتبها باسمها، وال2 مليون التانيين دخل بيهم شريك مع صاحب المهندس ده، وفتح شركة مقاولات. أول ما فتح الشركة بتاعت المقاولات هيام اتغيرت 180 درجة مع ماجدة وفوزي، وكمان هيثم ما بقوش يسألوا خالص ولا حتى بالتليفون، وكانوا زعلانين وصعبان عليهم نفسهم جدا. وحازم كان جاي في يوم بالصدفة لباباه، ما يعرفش أي حاجة عن التفاصيل دي، فقال لي بابا لو سمحت يا بابا، كنت عايز منك بس 100,000 جنيه سلف، لأن ابني تعبان جدا ومحتاج إنه يعمل عملية كبيرة في القلب، والعملية هتدخل في مبلغ أكتر من كده بكتير، وأنا مش عارفة أتصرف إزاي. لا حول ولا قوة إلا بالله. ما جيتش يا ابني تقولي ليه؟ ما انتوا بعدتوا عني وما بتسألوش عليا خالص. ليه كده يا ابني؟ بعدتوا نفسكوا عني انت ورندا، وانا سايبكوا على راحتكم ومش راضي اتصل عليكم. قلت اسيب كل واحد على راحته. بابا انت متأكد يا حبيبي ان انت لو اتصلت علينا انت او ماما او محتاجين او انتوا عايزين تشوفونا كنا جينا لكم على طول، بس احنا حسينا ان انتوا فرحانين بقعدة هيثم ومراته معاكم ومش عايزين حد غيرهم، عشان كده رحنا بعيد شوية. على فكرة هيثم ومراته مشوا بقالهم 3 شهور، وهو كمان فتح شركة مقاولات مع صاحبه، وما بقاش حتى يسأل عليا كتير، يعني حتى انا كنت عشمان ان انتوا تيجوا تسألوا عليا. ما شاء الله، هيثم فتح مشروع مع صاحبه وشركة مقاولات كمان. الموضوع يا بابا هيكون مكلف قوي. امال هو جاب الفلوس دي منين؟ يعني لسه متخرج ما بقالوش كام شهر، ولا انت اللي ساعدته في الشركة دي؟ فوزي ساعتها بص في الارض وقال بصراحة انا اديته كل ما املك عشان يفتح الشركة دي مع صاحبه، وفي نفس الوقت يجيب شقة لمراته. بس على فكرة هو موعدني ان دول دين عليه، وكمان هيرجعهم لنا بالمكسب بتاعهم. وما تقلقش يا ابني، انا هجيب لك 100,000 جنيه منه ومش هيقول حاجة طبعا. للأسف يا ابويا انت ضيعتنا ومفيش فلوس هتيجي من ناحية هيثم خالص، عشان تبقى عارف. وهيثم كده خلاص خد الفلوس ومش هتطول منه اي حاجة. وهتقول حازم قال. لا يا حازم، ايه اللي انت بتقوله ده يا ابني؟ لا انت على طول كده بتسيء الظن في اخوك. انا هثبت لك دلوقتي ان هو اول لما اكلمه على الفلوس على طول هيديها لي، ما تقلقش انت من اي حاجة. تاني يوم فوزي نزل وراح لهيثم وقال له على كل حاجة حصلت ما بينه وما بين حازم، وقال له ان هو محتاج 100,000 جنيه دلوقتي عشان خاطر ابن اخوه تعبان ومش عارف هيعمل له ايه، ولازم يعمل له العملية ديت، وحازم منهار جدا على ابنه. وانا هجيب لك يا بابا منين 100,000 جنيه دلوقتي؟ لا طبعا انا ما معيش سيولة، وبعدين الشركة مش بتكسب زي ما انت متخيل كده، احنا بس صامدين لحد ما ربنا ينفخ في صورتنا. هو انت تعرف منين ربنا؟ ما انا شايف حالتك اهو، وعلى العربية اللي انت جايبها لنفسك ولا العربية اللي جايبها لمراتك ايه، حتى ما ادتنيش مكسب من فلوسي. انت لو بعت بس عربية مراتك هتعرف تدينا فلوسنا؟ وانا ساكت ومش راضي اتكلم. يعني عربية مراتك دي لوحدها معدية ل4-5 مليون جنيه، وانا مش هينفع ابيع عربية مراتي عشان خاطر هي استحملت معايا كتير، وانا بصراحة مش هاجي اقول لها تعالي ابيع عربيتك عشان خاطر ادي فلوس لابويا واخويا. تدي فلوس لابويا واخويا؟ دي فلوسنا يا ابني، انت فاهم انت بتقول ايه؟ لا انت مش مجب علينا، وبقول لك اهو انا عايز الفلوس، وهتشوف مني وش تاني عمرك ما شفته يا هيثم. هيثم ساعتها كبر دماغه من ابوه، وفوزي رجع على البيت وكان متضايق جدا، وحازم كان قاعد في البيت وشايل الهم وما كانش عارف يعمل ايه. فهند قالت يعني ابوك ياخد كل ما يملك ويروح يديه لاصغر واحد فيكو؟ لا لا لا، ده مش حرام بس، ده بجد ابوك هيتحاسب حساب عسير على اللي هو بيعمله ده. بقول لك ايه يا حازم، ما تفضلش تشيل الهم كده، انا مش عارف اعمل ايه فعلا في المصيبه اللي الواحد فيها دي، ما كانش على البال ولا على الخاطر، لكن انا عارف ومتاكد ان ربنا هيقف معايا. فوزي حكى كل حاجه لماجده، وماجده قالت بقول لك ايه، خد دهبي ده وبيعه عشان الواد يروح يعمل عمليه لابنه، وبعد كده نبقى نفكر في المصيبه اللي ورانا دي. احنا كنا لاغين عقلنا خالص مع الواد اللي اسمه هيثم ده، وهو ده اللي طمعوا فينا اكتر واكتر. فعلا فوزي اخد الذهب وراح انا معايا 3 مليون دهب جنيه كتير وجاب له بتاع 200,000 جنيه. تفتح مشروع خد كويس منهم بس وفي نفس الوقت 100,000 اجيب لك جنيه شقه وراح صغيرة. اداهم لحازم. بس هيثم وقال له
روح اعمل العملية لابنك، ومعانا سيولة كمان لو في اي علاج ولا اي حاجة عشان ابنك يكون كويس ويتعافى. وانا اسف يا ابني على اللي انا عملته معاك انت واختك. طب كويس يا بابا ان هيثم صدق معاك وادالك الفلوس. انا بصراحة ما كنتش متخيل انه هيديك حاجة، واحنا مسامحينك على اي حاجة. اهم حاجة دلوقتي ابني يبقى كويس ويقوم بألف خير. هو ولا اداني حاجة ولا اي حاجة. انا بعت دهب امك عشان خاطر نعمل العملية بتاعت ابنك، وانا مش هسيب هيثم غير لما اخد منه فلوسي كلها، ومش هسيب له منها ولا جنيه. فعلا حازم عمل العملية لابنه، والعملية نجحت الحمد لله. كان مبسوط جدا، وكان فوزي مش سايبهم ابدا، ورندا كمان طبعا، وما كانتش سايبه اخوها ابدا. فوزي بعد ما اطمن على حفيده واتصل على شريك هيثم وحكى له على كل حاجه، وحكى له على قد ايه هيثم طلع ندل جدا مع اخواته ومع ابوه، وكان هيثم بيخاف من الفضايح. اول لما اتصل بابوه قال له: ليه كده يا بابا بتقول لشريكي الحاجات العائليه دي ليه تخرجها ما بيني وما بينك؟ يا سيدي لو على فلوسك ما انا هديها لك، ما تقلقش من حاجه. بقول لك ايه، المره دي شريكك بس، بعد كده هلف على اصحابك واحد واحد، وكمان هلف واقول لنسايبك، وهقول للدنيا كلها ان انت نصبت عليا. فاهم ولا مش فاهم؟ لا لا لا، وليه كل الكلام ده؟ كل ده عشان خاطر 3 مليون جنيه؟ على فكره انا ربنا فتحها عليا، وهجيب لك فلوسك، بس هديك 1.5 مليون دلوقتي، والسنه الجايه هبقى اديك بقيتهم، وانا مش عايز منك حاجه يا سيدي. وفعلا هيثم صدق في كلامه مع فوزي، عشان كان على طول فوزي يهدده انه هيفضحه بين زمايله وبين الناس اللي بيتعامل معاهم. وهيثم طبعا كان بيخاف من الشوشره جدا، وبيخاف من الناس تاخد عنه انطباع ان هو نصاب ومحدش يتعامل معاه تاني. فعلا خد فلوسه كلها فوزي وما سابش منها جنيه، وكان هيثم قاطع علاقته خالص بمامته، ومش مامته بس، ده كمان اخواته وباباه، وما كانش بيسأل حد ابدا، كان واخد جنب كده لوحده. بس كان حازم ورندا مش سايبينهم ابدا، وما كانوش حتى بيحاولوا ان هم يعرفوا اي حاجه عن هيثم، لحد لما ربنا اخد امانته وفوزي توفاه الله، وهيثم عرف، وكان واقف غريب وسط اخواته، اخد عزبوه علشان بس الشكليات، وبعد كده مشي، وبرضه محدش عرف عنه حاجه. كانت ماجدة قاعده مع حازم ورندا، وكانوا شايلينها فوق دماغهم. ودي كانت نهايه قصتنا، اللي يا رب تكون عجبتكم. لو وصلتوا معانا لنهايه القصه يا ريت ما تنسوش تحطوا لنا لايك للقصه، تشتركوا في القناه، تفعلوا الجرس على زر الكل، وتاكدوا بالله عليكم ان انتوا حاطين لايك للقصه. بالله عليكم اللايك والله ما بيكهرب، بس فعلا فعلا انتوا لو خدتوا بالكم ان مفيش اشعارات بتوصل الفتره الاخيره، ده بسبب قله التفاعل على الفيديو، ودي حاجه صدقوني والله العظيم بتزعلني جدا، بحس ان انا تعبي بيروح على الارض. يا ريت ما تنسوش ان انتوا تحطوا لنا بس اللايك للقصه، وتشتركوا في القناه لو حابين تشتركوا معانا، او تشوفوني مره تانية. لو مش حابين خلاص ما تشتركوش. اتمنى يعني ان انتوا تحطوا لنا لايك للقصه، وتكتبوا لنا كمان كومنت على القصه وتقولوا ايه رايكم. هل فوزي كان عنده حق ان هو يفرق بين ولاده كده، ولا كان هو ماشي ورا عاطفته بس؟ وهل فعلا كان يستحق منه في الاخر ان هو يعمل معاه كده؟ اشوفكم في قصه جديده، وسلام عليكم.